السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ تعالوا النهاردة نعمل مع بعض الإكلير. ان شاء الله هنعمله بطريقة سهلة جدا وهتعجبكم، وان شاء الله تجربوها وتقولوا لي رأيكم ايه. انا كنت عاملة كمية عشان ده كان اوردر شغل. ان شاء الله في صندوق الوصف هقول لكم على مقدار كوباية دقيق واحدة. اول خطوة بعملها بحط المية والزبدة على النار لغاية كده ما المية والزبدة تسيح في المية طبعا، ويبدأ كده المكونات دي تغلي مع بعضها. بحط بعد كده الدقيق على المكونات السايلة اللي غليت على النار. بعد في المرحلة دي بوطي النار، وطبعا بقعد اقلب بقى كتير لحد ما العجينة تلم كده زي ما انتوا شايفين، وبتبقى كتلة واحدة. بقعد اقلب شوية على النار، يعني دقيقتين تلاتة كده، عشان ادخل كل الدقيق في المية اللي غليت مع الزبدة، بحيث ان انا اسوي العجينة. بس اهم حاجة بتبقى النار واطية. بسيبها بقى تبرد خالص. بعد ما بتبرد بحطها في العجان كده، بديها لفتين بس عشان اتأكد ان كل الحرارة السخنة طلعت من العجينة. بتأكد ان خلاص ان كده خلاص هي مش سخنة، وهبدأ بعد كده واحدة واحدة بنزل البيض. كمية البيض اللي عندي انا مش هحطها كلها دفعة واحدة، انا هحط بيضة بيضة، واتأكد ان البيضة اللي انا حطيتها اختلطت كويس جدا. ومش هحط البيضة اللي بعديها او الكمية اللي بعديها الا لما اتأكد ان العجين شرب كمية البيض كلها. بنزل واحدة واحدة، وبعد مثلا كل بيضة او اتنين بحط ظرف فانيليا صغير، طبعا علشان زفارة البيض. الاكلير يعني بيض، يعني فانيليا. الاكلير سهل جدا. مجرد ما ايدك تاخد عليه خلاص الموضوع مش هيبقى بالنسبه لك صعب. بياخد سوا شويه، يعني بتسيبيه شويه براحته في الفرن عشان بيستوي على درجه حراره منخفضه مش عاليه، زي الكيك بالظبط على 180 درجه. لو بتعملي صاج كبير على حسب بقى الصاج، صاج كبير بيقعد ساعة، صاج متوسط مثلا ساعة الا ربع، على حسب الكمية اللي انت حطاها في الفرن. اهم حاجة ما تعليش عليه النار، 170 180 بالكتير جدا. عندك مروحة شغليها، ما عندكيش مروحة تابعي واحدة واحدة وما تفتحيش عليه الفرن كتير. يبقى انا اول خطوه عملتها ان انا حطيت الميه والزبده على النار ورشه الملح. عفوا. غليوا مع بعض بس مش غليوا قوي، يا دوب بس طلعت بابلز كده. نزلت بالدقيق، قلبت على نار هاديه جدا لحد ما سويت الدقيق في الميه والزبده. وبعد كده لازم تبرد كويس جدا. وبعد كده بحطها في العجان والفها عشان اتاكد ان الحراره السخنه طلعت منها. وبزود البيض بيضه بيضه، واتاكد ان البيض اختلط كويس. انا حتى هنا لو تلاحظوا انا وقفت العجان عشان انزل جوانب البوله بتاعه العجان بتاعتي، عشان اخلط البيض كويس جدا وميبقاش فيه بيض كده من غير ما يبقاش مخلوط، هيعملي ريحه زفاره مش لطيفه. وطبعا ما ننساش الفانيليا، مع ورا كل بيضه او بيضتين بحط فانيليا، ظرف صغير جدا على البيض. بس شايفين المكونات، شايفين العجينه بقت عامله ازاي، عجينه مطاطيه زي ما انتم شايفين كده. بعد كده بجيب الصاج بتاعي، طبعا بحط كده دهنه زيت خفيفه وبحط ورق زبده، وهبدا اشكل الاكلير بتاعي باي بقى شكل انت حباه. عايزه الشكل التقليدي اللي هو من غير يعني عادي اللي هو من غير بلبله. انا عندي هنا البلبله دي بتاعه الكريم شانتيه، بعمل بيها الميني اكلير. انا بعمل ميني اكلير. ممكن طبعا تعملي الاكلير العادي الكبير، بس الميني حلو جدا، بيديكي كمية حلوة. الاطفال مش بيبهدلوا بقى الدنيا وكل واحد ياخد واحدة كبيرة وياخد منها قطمة ويسيبها. ميزة الميني اكلير ان انت بتعملي الواحدة يا دوب فعلا على قد قطمتين وخلاص. والتشكيل طبعا زي ما انتم شايفين سهل كده، يعني بحاول بقدر الامكان ان انا اخلي كل القطع قد بعضها. تمام. يبقى بدهن الصاج شويه زيت وورق الزبده، وبعد كده بشكل بالبلبله بتاعت كريم شانتيه او بتاعت البيتي فور، بتطلع لي الحجم اللي انا عايزاه ده. زي ما انا قلت لكم ده الحشو. تمام. تمام، تعالوا نقول الحشو بيتعمل ازاي. انا عندي كريم شانتيه وباستري كريم. بحط الاغلبيه العظمى باستري كريم. هعمل حاجه اسمها شوبست كريم. الشوبست كريم عباره عن كريم باستري، بزود عليه كريم شانتيه. انا حاطه هنا الكريم باستري اكتر شويه، يعني ممكن اكون مثلا حاطه كوبايتين كريم باستري وكوبايه ونص كريم شانتيه. بحطهم على بعض واقلبهم طبعا كويس. تمام. بحطهم على بعض واقلبهم كويس، وبحط عليهم ميه ساقعه. بحط عليهم ميه ساقعه متلجه من الفريزر مثلا، او لو انت عندك مكعبين تلج مثلا وهتحطي ميه عاديه، بس اهم حاجه الميه تبقى ساقعه. ده الكريم شانتيه اهو. يبقى انا في الاول حطيت كوبايتين ونص
كريم باستري وعليهم كوبايه ونص كريم شانتيه. طبعا الكميه دي كبيره جدا لان انا عامله اوردر كبير. بس انا زي ما قلت لكم هكتب لكم في صندوق الوصف الكميه اللي تقضي معاكي كوبايه دقيق، وزودي بقى انت وضعفي زي ما انت حابه. هحط بقى على الخليط اللي احنا عملناه دوت اللي هو اسمه شوبست كريم، عباره عن كريم شانتيه وباستري كريم. هحط عليه ميه ساقعه متلجه من الفريزر، او عندك مثلا في التلاجة بقى لها كتير، عندك مكعبين تلج حطي. اهم حاجه تبقى الميه ساقعه علشان الكريمه بتاعتك ما تفصلش وتندمج على طول. خلاص بقلب كده بس بالراحه بالمعلقه، وبعد كده بضرب بالمضرب الكهربائي يعني لمده مثلا دقيقتين 3. ويفضل طبعا يبقى مضرب كهربائي، الخلاط هيفصل لك الكريمه. المضرب اليدوي هتقعدي كتير جدا على حمام ميه ساقعه تعمليه، فمرهق يعني الموضوع. فبالمضرب الكهربائي سريع كده، او بالهاند بلندر برضو بيبقى فيه مضرب كهربائي اشتغلي بيه. هضرب بقى لحد يا رب تكون العجينه واضحه اهي. العجينه اهي بدات ان هي ايه تتكون. هنا خلاص الحمد لله الاكلير بقى كان خلص. بصوا اللون، يعني هو كده اللون ممتاز، والسوا من جوه ممتاز، واتنفخ معانا واخد الشكل اللي احنا عايزينه. كل اللي انا بعمله في الخطوه دي ان انا بحاول ان انا اعمل فتحه صغيره في الاكلير علشان اعرف ادخل الكريمه بتاعتي جواه من غير ما الحوز بقى الدنيا، او ان انا مثلا اقسمه نصين الكريمه هتقع من على الجناب. يعني دي طريقتي انا شايفه ان دي افضل، عشان انا كده مش هبهدل الدنيا ومش هضطر ان انا يعني الكريمه تطلع بره الاكلير وكده. تمام. بحط الكريمه بتاعتي في كيس حلواني او الكورنيل صغنن ده اللي هو الاستعمال مره واحده، وبقص حته صغيره خالص كده يا دوب بس على قد الفتحه اللي احنا عملناها في الاكلير. وببدا ان انا احشي الاكلير يا دوب بس بضغط ضغطه او اتنين بحيث ان انا اتاكد ان خلاص الاكلير اللي القطعه اللي في ايديا اخدت الحشو خلاص اللي يكفيها. كده تمام خلاص. والله الموضوع سهل جدا، ومجرد ما هتاخدي عليه خلاص الموضوع مش هيبقى صعب خالص. اتمنى ان انتوا تجربوها وان شاء الله تعجبكم باذن الله، وتقولي رايكم في الكومنتات. بس تمام كده. خلاص يبقى احنا عملنا الاكلير النهارده بطريقه سهله جدا، ان شاء الله تعجبكم باذن الله. وهكتب لكم المقادير اللي تكفي كوبايه دقيق واحده بس عشان ما ارهقكيش يعني في اول تجربه ليكي. وكل اللي بعمله ان انا بجيب كريمه سوري، بجيب شوكولاته خام سواء بقى غامقه او بيضه، كريم سوري كراميل. بحط الاكلير في الشوكولاته زي ما انتم شايفين كده. خلاص انا كده خلصت كل الكميه، بسيبها تبرد شويه او بسيبها الشوكولاته الغامقه تمسك شويه على قطعه الاكلير. وبعد كده بيبقى عندي مثلا ممكن تجيبي كراميل صوص كراميل، ممكن تجيبي مثلا شوكولاته بيضه وتزوقي بيها بس من بره يعني الشكل الخارجي. سبرينجلز ممكن. الحاجات بس اللي هي ايه التاتشات الاخرانيه دي بتبقى لطيفه جدا وبتدي شكل حلو جدا. اتمنى تكون وصفتي النهارده عجبتكم، واتمنى ان هي تبقى سهله بالنسبه لكم، وان شاء الله تجربوها وتقولوا لي رايكم ان شاء الله في الكومنتات. ما تنسونيش من دعواتكم، وسبسكرايب وشير ولايك وكومنتات حلوه، ان شاء الله الوصفه تعجبكم وتقولي رايكم وتجربوها. وللتواصل لاي اوردر للصفحه ان شاء الله على الخاص، ونتواصل ان شاء الله على الخاص. وشكرا لكم ولمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمه الله.